حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا جبار اجبرنا، يا عزيز أعزنا، يا كافي أكفنا، يا قوي قونا، يا لطيف ألطف بنا في أمورنا. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا مذلولون فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا، وأغننا بك عمن سواك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني، اللهم عافني. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني.